بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم إنا على الدنيا بالغنى عنها وعلى الآخرة بالتقوى لها، اجعل غذاءك دواءك وإلا سوف يكون دواءك وغذاءك. الشخير أو الغطيط. يقول الله سبحانه وتعالى: وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا. سورة النبأ. سباتا أي راحة للجسد والأعصاب وتعويض الجسد عن الجهد والانشغال بأمور الحياة، وعندما ننام ونكون في عمق من النوم نستيقظ على كابوس مزعج يفسد علينا نومنا، إنه الشخير. فالشخير أو الغطيط عامل مزعج يكون غالبا بعد 50، ويصيب الرجال والنساء بعد سن اليأس، وغالبا يفسد العلاقات الزوجية. ويحدث الشخير نتيجة ضيق في الحنجرة، ويصحبه أحيانا توقف كلي عن التنفس، مما يؤدي لاستيقاظ المفاجئ نتيجة الصوت العالي وانقطاع النفس، وذلك لضيق البلعوم وأغشيته، فيكون هناك استرخاء في اللهاه واللسان وانسداد في الأنف. ونأتي إلى الأسباب: كثرة المشروبات الكحولية والتدخين، النوم على الظهر، الوزن الزائد، تناول مهدئات أو منومات، انسداد الأنف أثناء النوم، الزوائد الأنفية والتهابه. ويؤدي الشخير إلى ضعف القلب والأعصاب، الجلطة، السكتة الدماغية، خلل في الهرمونات، الضعف والبرود الجنسي، العرق أثناء النوم، إرهاق مزمن. العلاج يكون بعلاج الأسباب وتوسيع المجاري التنفسية، بوضع نقط من المحلول الملحي في الأنف قبل النوم، واستنشاق زيت النعناع في ماء ساخن، واستعمال الثوم وأذان الدب. وهناك وصفة تساعد على العلاج: بردقوش وعرقسوس وزنجبيل وجنكة، مشروب صباحا ومساء. إن كنت قد أحسنت فمن فضل الله، قل بفضل الله برحمته فبذلك فليفرحوا خير مجمعون. وإن أخطأت فمن نفسي ومن براء نفسي، إن النفس أمارة بالسوء. واستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.